الكرام مشاهدي قناة الشعب شوف تي في، في برنامجكم فطور مع ولاد الشعب. اليوم الفطور ديالنا غادي يكون مع حموده حارس ليلي اللي غادي يتكلم لنا على الصعوبات اللي كيواجهوها، غيتكلم لنا على المشاكل ديالو هنا اللي كيلقى. السلام عليكم حمود. وعليكم السلام اختي. كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يحفظك اختي مبروك ويطول. الواجب. الله يبارك فيك علينا وعليك، ومبروك على المغاربة كاملين، وكنصبقوا لهم مبروك العيد حتى هما، يا الله يجعلهم يدوزوا بالصحة والسلامة والرزق وباش ما تمناو. حموده، انت حارس ليلي، يعني تقريبا شحال دابا من سنة وانت حارس ليلي؟ شحال نقول لك، من 95. من 95. من 95 وانا حارس، كنت خدام في centre routier، واخر خدمة ليا هي centre routier. خرجت من centre routier شديت العسه. العسه صعيبه. واش قال لك؟ اللي قال لك العصيده باردة يحط فيها يدو. صعيبة من ناحية المشاكل، من ناحية البرد، من ناحية الصهير، بزاف د الحوايج. العساس هو كان العصا، العساس راه مهما جا عطى دارو للعسا تا مسكين صافي راه تقهر، قال لك اللهم ناكل العصا مع البرد والشتا والشمس ولا نبقى مريح نبقى في عينيا. هذا هو اللي كاين. شنو هما الصعوبات اللي كتلقاوها حمود؟ راه ماشي سهل الواحد يكون كيسهر بالليل، وخصوصا يعني كاين بعض المناطق اللي كيكونوا ماشي ساهلين، يعني كيفاش يعني عاود تكلم لينا على الصعوبات اللي كاينه الصعوبات اخي ديال الليل، اولا البرد، ثانيا كاين هادشي ديال السرقة مع الشفاره وداكشي، والحمد لله راه ما بقاش داكشي، كاينين باقيين فيها شي مناطق اخرين الا مشى لك عا موطور راه خاصك ضروري تخلصيه المولاه. كاين اللي مسكين عنده 3000 درهم. مسؤولية. مسؤوليه. كاين اللي عنده في ال parking ديالو 3000 درهم او 2500 درهم، اللي غيمشي ليه موطور مليون والصرف، ما كي غيدير ليه؟ راه هو اللي غادي يبقى مسكين بالجوع. الاساس ديما راه معاني، راه مع الله ورضات الوالدين، هذا هو اللي كاين. الا عنده شي رضا مع والديه ولا قانع بداكشي ديال الله سبحانه وتعالى. كتخدموا وفي نفس الوقت يعني كيكون واحد التخوف، يعني الا مشى لك شي موطور ولا مشات لك حيت ما عندك لا l'assurance لا شي حاجة اللي غتعاونك لا سبيطار، الا عاد تضربتي راه سير داوي من جيبك. القطاع ما محميش. ما محميش، تقنيا ما كاينش. دابا شحال من عساس مسكين كيعاني. انا براسي انا نيت انا كنقول 30 عام ديال العسه درت انا عملية على ظهري على ال sciatique، ودرتها براسقي وتجمعوا الخوت، وكتعرف العساسه بعضياتنا عندنا واحد ال groupe. وتحية للحراس الليليين كاملين كنشكرهم، الحراس النزيهين ماشي. عندنا واحد ال groupe كنتجمعوا فيه، كتكون شي مرض او شي موت ديال شي حارس ولا شي حاجة وغادي حتى كنجمعوا ديك البركة وكنعطيوها للاخوان. هذا هو اللي كاين. تكلم لنا حموده وقول لنا شي حاجة عشتيها، شي حاجة اللي كانت خطيرة وانت عشتيها. خطيرة وحده اللي دوزت هي ديال 20 غشت، راه هذيك راه 20 غشت، يعني الناس اللي كيتبعوا اللايفات يعني راه ما كاينش اللي ما شافش ال live ديال حموده. كنتي انت اللي شديتي القاتل ديال هذيك الفرمليه اللي كان قتل. انا اللي كنت شديته، وكنت ديت الوالدة عندي انا الله يرحمها مسكينه، بغات دير عملية، دخلوها لل bloc. انا ملي دخلوها لل bloc مشيت لواحد الجرده ريحت، جبت واحد الكارو ريحت نتسنى الوالدة. الوقت اللي بارك انايا كنسمع شي غوت ورايا، كنتلفت كنلقى جوج اشخاص باركين كيتناقروا. الوقت اللي وقفت انايا شافوني بركوا، وحده لابسه السيدة اللي ماتت لابسه اللبسه ديال الفرامليه ممرضة، والسيد اللي معاها عادي. انا قلت كون مرته ولا اختو ولا شي لعيبة راه ناقشوا، راه شافوني هما يبركوا. الوقت اللي بركوا السيد راه برك جبد المضا عطاه لها ضربه ضربه هنا، خرجونا من هنايا. انا ما حضرتي ليه؟ انا ما شفتش انا ديك اللحظة اللي غادي يضربها هو، انا ديك اللحظة قلت الله اكبر، كون هذيك اللحظة اللي غيضربها كنت انا en face ما غاديش نخليه، واخا ما عرفتش يوقع. انا شنو هو اللي فيقني؟ تاخذ هذا التليفون ضربه مع الارض. الوقت انا اللي تلفت في التليفون هز داك التليفون هزو ضربه مع الارض، هزو ويلوحوا بواحد الصور. الوقت انا اللي وقفت كتبان لي السيدة هذاك الشجر صغير، كتبان لي السيدة ما كايناش. عاود طليت كتبان لي طيحه، هو غادي خارج مع الباب. مشيت عنده كنجري تبعته، السلام سلام خويا، قلت لك السيدة هذا صاحبو ضربها بكروش ولا تصرفيقه مغيبه. قلت يا صاحبي ها هزها كاع هذا. انا ما حد كنقرب منه كيبان لي الدميات في يدو، عنده داك الموس بوضلها. صافي دارت لي النقشه ديك الساعة. السيد بغى يشوف معايا، ولكن انايا عرفت بان حنا راه ولاد ال 04 ولاد البلاد، ما غاديش نتقاولبو. صافي وشديتي؟ درت معاه الحيلة تا شديتو، جاو رجال الامل قدمتو ليهم هذيك الساعة، وراه باقي النيت باقي بلا حكام، باقي المشاكل لحد الان. نفتحوا الصيام. مرحبا. حموده. مرحبا. نفتحوا الصيام. بسم الله. طالبه يجي حل ثيابك. حموده اجي ضروري. ديك هي كلشي، هي اللي حيت حنا ولاد زيرو كبرونا بها والدينا، هي وهيرنيس كانت هي دانون، هي كلشي عندنا حنا بكري، والله يرحم هذوك الناس تا هما يعني. يعني حموده انت تبارك الله يعني دوزتي بزاف ديال الصعوبات، ولكن واش عمرك شي نهار قلتي علاش جداني لهاد الخدمة؟ حيت كنا نقول هذيك الساعة انا باقي ما متزوجش، كنقول علاش داني هاد الخدمة، ولكن ملي لقيت المسؤولية سقات فيا تبقى عندي ما ندير. ثلاثة الولاد وكانت الوالدة حتى هي الله يرحمها، حيت ما بقى عندك حتى شي حاجة. كنت في المطار كندير باكاجيت ما كنتش الله، ضربت معاهم واحد العدد. خدمت centre laitier، فرقت الحليب، كازا كاملة مزرقه مزرقه حافظها، حيت انا كنت عارف كان يدير الحليب اي زرقه مزرقه مزرقه حافظها. ضربت معاهم تما هذاك البركة اللي قسم الله ما كتبش الله معاهم، اللي باش جيت شديت العسه. المسؤولية ماشي ساهله، ماشي مساهله، اللي عنده الولاد وتابعينو المصاريف وتابعينو سميتو راه الله يكون في العون ديالو، هذا كنقولها. عندك وليدات؟ شحال عندك تبارك الله؟ عندي ثلاثة دابا، ثلاثة الوليدات. امين امين يا رب. ماشي ساهله، الواحد كيتقاتل والبرد عليه والشتاء عليه باش يكبر هذوك الوليدات وباش يصرف هذوك العائلة. واش كنقول لك، كنقول للحراس كاملين، كنقول لهم سيروا على عملكم والرزق ديالكم هذا كديروا وليداتكم حلال، صبروا سيروا تيحل الله، هذا هو اللي كاين. هادشي مقسمو علينا الله، لا انا ولا العساس، اي عساس، اي عساس عنده مسكين ال parking ديالو راه الله اللي مقسم ليه هذاك ال parking ديالو يعيش فيه حتى نهار يموت. حيت دابا ولات واحد الظاهرة كانت ناضت ديال صحاب الجيليات. انا باش نقول واحد الناس، انا ما تشوفوش العساس دابا ال gilet ديال الليل تقارنوه مع ديال النهار، حيت راه كاين العساس ديال النهار اللي كيخلص قوانين ديالو وشاد هذيك البلاصة، وكاين العساس ديال النهار اللي لابس gilet وجاي طاغي على عباد الله، كيبقى يعير في عباد الله ويسب فيهم عطيني صحة، هو ما كيخلص لا قوانين ديالو لا جماعة لا والو. حنا ما حنا محسوبينش على الجماعة، محسوبين على الداخلية والامن. حنا ديال الليل بعدين عند الناس هما اللي حاطيننا، هادو اللي حاطين الماطر هما حاطين، هما اللي حاطيننا ماشي كارهيننا. وكنزيد ثاني واحد النقطة ثاني كنزيدها، بعض الناس كيقول لك حكار على العساسه كلهم مجرمين. اولا بعدا انا راه ماشي مجرم، انا بعدا على راسي انايا ما عمري دوزت الحبس، وكنقول هذيك الكلمة ديال المجرم كاع دوز الحبس، هي السيد هو دوز الحبس ما يخدمش، ما يكونش اسره ديالو، خصو تا هو يكون اسره ديالو، خصنا حتى تعاونوا معاه. إيه دوز الحبس دار واحد ال parking ووقفوا معاه حتى هو، بغى يخدم صافي، باغي يغير حياته، الله راه كيعفو. وبنادم وبنادم ما كيعفوش عليه الله من فمه ولا حشومه. راه مهما كتقول ديك الكلمة لذاك السيد بحال ما راه كتزيد، بحال واحد لا كان مريض كتقول ليه راك مسطي، راه كتزيد هذه، ماشي كتقول ليه راك بخير وهذه من هنا، حيت الا زينتي ليه هو راه كيحس براسو راه. والله يهديش بعض الناس، هذا هو اللي غادي نقول. الله يسهل عليك، وهذه واحد تقدر باش تقدى الوليدات ان شاء الله. الله يخلف عليكم. شكرا لك حموده، شكرا لكم حتى نتوما متابعينا الكرام، هنا كنا نكونوا وصلنا معكم نهاية ديال الهبة، نتلاقاو ان شاء الله في لايفات اخرين. السلام عليكم.